السلام عليكم اخوان. اخوان، التقاط قمر بدر، تغطية قوية بالعراق، الطبق 50 سنتي. اخوان، اول شي تلتقط على اقوى تردد، وهو تردد باقة MBC، ترددها 11270 عمودي. هذا كلش قوي التردد اخواني. لازم بالبداية تلتقط على التردد القوي، اي قمر تنصبه تلتقط على التردد القوي. هاي باقة MBC. وراها نجي على الباقات المهمة. شوف هسه عندنا هاي الباقة الإيرانية 11881، إشارتها 80، تغطية قوية أخواني. شوف أيضا هذا التردد الثاني، طبعا هاي فقط جنوب العراق، 12265 عمودي 30,000. هاي باقات إيرانية، طبعا بصيغة هاي 10 bit 12265 حتى تفتح لك القنوات الرياضية الإيرانية. أيضا أخواني شوف هاي باقي الترددات، عندنا باقة SAC، حتى يقول لك القمر قد تغطيته قوية، لاحظ 86. هاي كلها اخوان طبق 50 سنتيم. تردد هذا تردد قنوات الكأس، تغطية 90 91. انت فقط بالبداية التقط على تردد باقة MBC، وراها ضبط حركة LNB، الارتفاع والانخفاض مال القمر، كل القنوات تطلع عندك. احنا قلنا عندنا المهمات الباقات الرياضية SAC والباقات الإيرانية، قلنا ذني أهم شي. طبعا لازم تستخدم لاقط زين اخوان، لازم حتى تضمن ثبات وسرعة استقبال القنوات. لاحظ اخواني ماكو كلها ترددات جيدة، وعلى طبق 50 سنتيم، فأنت تجيب 80 وتجيب 100 مسيطرة تطلعهن كلهن. حد يقول لك ما تطلع، والله كلهن يطلعن، بدر كله يطلع، يبقى بس باقة إيرانية عندنا بالعراق قوية، احنا تقدر تلتقطهن بسهولة بأي مكان من العراق، خاصة الشرقية، المناطق المحاذية الشرقية. شكرا جزيلا اخواني.